بسم الله الرحمن الرحیم. الهی عظمت بلا و برهم خفا و انکشف قطار و انقطع الرجاء و ضاقت الأرض و منعت السماء و أنت المستعان و إليك المشتكى وعليك المغفل في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا شلم البصر أو يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكم كافيون وانصروني فإنكم ناصرون يا مولاي يا صاحب الدار الغوث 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 أدركني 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 الصائم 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 العذاب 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد